السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. دونك اللي باقي ما شاركش في القناه يضغط على الزر الاحمر ويفعل جرس ديال التنبيهات باش فيما كنحطوا واحد الفيديو جديد كتطلع لنا نوتيفيكاسيون بلي راه حطينا فيديو جديد. دونك الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون ديال بريمير اني كوليج ابيك. ان شاء الله غادي نديرو دي زيكزيرسيس على الدرس اللي شفنا قبل. دونك اللي باقي ما شافش الدرس ديال لو يرجع ليه يتفرج فيه مزيان وابخي يجي يقدم لنا ليكزيرسيس. دونك اللي غنبداو ليكزيرسيس 1. Donc l'exercice 1, est-ce que vous voulez coche la proposition exacte. Ça veut dire quoi coche يعني هي هذه coche يعني نمشي ندير واحد cocher على la proposition exacte يعني العبارة الصحيحة. Très bien. Donc غادي نجي نقراو هذه البروبوزيسيون اللي هنايا et on va voir. Le plus grand réservoir d'eau est constitué par la glace. يعني ملي كنقولوا le plus grand réservoir donc déjà اكتشفنا الكل أنه عندنا des réservoirs naturels. Donc la question, ou bien c'est pas la question, c'est une proposition. Donc le plus grand réservoir d'eau est constitué par la glace. يعني أكبر خزان ديال الماء كيتكون ليا لا glace. Est-ce que c'est vrai ou bien faux? Donc faux. Donc ما غاديش نمشيو نديرو هنايا كلشي. Donc كما قلنا le plus grand réservoir d'eau sur terre et la mer. On a deux réservoirs. Mais هنايا حنبقاو تردوا لي لأنه هو لو. Donc بما أنه قال لك le plus grand réservoir إذا هنا كيدوي لي غير على un seul réservoir. Donc le plus grand réservoir sur terre هو l'océan يعني هو المحيط. وبيان سور هذا كيجي في المرحلة الثانية هو la mer ou bien les mers. Très bien. Donc on passe à la proposition 2. Toutes les boissons contiennent de l'eau. Toutes les boissons contiennent de l'eau. يعني جميع les boissons هما اللي كنقولوا المشروبات يعني كيحتويو لي على الماء. Est-ce que c'est vrai ou bien faux? Donc la proposition est correcte. Donc هنايا صحيح كاع المشروبات اللي كنشربوهم كيكونوا كيحتويو لي على الماء. Donc هنايا on va cocher la proposition 2. Sur terre, l'eau existe sous 3 états physiques. يعني sur terre يعني على الكوكب ديال الارض ولا على السطح ديال كوكب الارض l'eau existe sous 3 états physiques يعني كيتواجد لي الماء على شكل 3 ديال الحالات الفيزيائيه. دونك اسكو سي فري او بيان فو. دونك ديجا قرينا في الكل بانه كاين عندي لي زيتا فيزيك دو لو سي ليتا ليكيد ليتا فيزيك ليتا غازeux et l'état solide. Alors la proposition est exacte. Donc هنايا فعلا الماء كيتواجد لي على 3 حالات فيزيائيه. دونك هنايا نكوشي لا بروبليم نقول لك هنايا كوش لا بروبوزيسيون اكزاكت. لا فابور دو اي ليكيد. لا فابور دو هو البخار ديال الماء. واش البخار ديال الماء سائل؟ دونك ماشي كما قال لك هنايا لا فابور دو اي ليكيد يعني البخار ديال الماء هو سائل. واش صحيح ولا خطا؟ دونك بيان سور راها خاطئه. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد ليكزيرسيس 1. دونك غادي نمروا دابا ليكزيرسيس 2. ليكزيرسيس 2 اش كيقول لي؟ تكست اترو يعني عندي واحد التكست هنايا اللي هو هذا. اشنو خاصني ندير فيه؟ يعني عندي دي ترو يعني بحال الحفاظ يعني هنايا خاوي. دونك هنايا خاصني نحط فيهم دي مو. دونك هنايا كيف ما كتلاحظوا ليكزيرسيس راه ديجا ما كاينينش فيه هذوك لي مو اللي خاصني نحط. مي الا فهمت الدرس مزيان بيان سور غادي نقدر نجاوب على هاد لو تكست اترو لانه راه سي تري سامبل. دونك عندي heureux comme un poisson donc heureux comme un poisson. دونك هذا واحد المثل. دونك كنقولوا بلي يعني واحد الشخص مثلا كيكون فرحان يعني comme un poisson يعني بحال واحد السمكه. فاش يعني السمك فيه انت كيكون يعني دون لو. دونك هنا غادي نجيو نديرو دون لو. L'eau est indispensable à la vie. يعني مهم للحياة. يعني شنو اش كنسميو هذا الماء؟ لو ايتان إليمون. كنقولو إليمون يعني هو واحد العنصر. هو واحد العنصر أساسي.
إليمون، هو عنصر أساسي للحياة. لو سور تيغ سي فابور دون، يعني ملي كنقولو لو سور تيغ يعني هذاك الماء اللي كيكون في الأرض، سي فابور يعني كيتبخر ليا دون، فين كيتبخر ليا؟ دون لو سيون، يعني كيتبخر ليا دون لو سيون. يعني لو سيون هو يعني اللي كيتبخر ليا منو هذاك الماء باش كيتم هذاك لو سيكل دون. دونك لي se forme، donc شي حاجة se forme à partir de l'eau évaporée، يعني شي حاجة كتكون ليا se forme يعني كتكون ليا انطلاقا من الماء اللي تبخر، يعني à partir de l'eau évaporée. شنو هما هادو اللي كيتشكلوا ليا؟ يعني باغ اكزومبل اللي كيجي كيتبخر ليا الماء، دونك واحد الحاجة كتكون ليا بها هاد البخار هذا ولا هذوك لي فابور هذا، دونك اش كنسميهم؟ لي نياج، هما لي نياج اولا السحب. يعني عندي هذوك السحب كيفاش كيتكونوا ليا؟ كيتكونوا ليا من هذوك لي فابور. لو سي فابور سو ليفي دو، دونك هنايا عندي لو سي فابور يعني الماء كيتبخر ليا تحت تاثير ماذا؟ يعني شنو هي الحاجه اللي كيأثر على، يعني واحد الحاجه كتأثر لينا على ذاك الماء اللي كتخليه انه يتبخر. دونك هي كيف ما ديجا شفنا في الكل هو l'énergie solaire ou bien le soleil. Donc هنايا لو سي فابور سو ليفي دو soleil. Très bien. L'eau des nuages يعني الماء اللي كيكون عندي في لي نياج اللي كيكونوا في السحب غتوم سور تير، يعني كيرجع ليا الارض. يعني هذوك باغ اكزومبل اللي كيجيو لي نياج كيديروا لي هذوك لي بريسيبيتاسيون، يعني كيدوك التساقطات سو فورم دو بلوي باغ اكزومبل، يعني هذاك الماء ديال لي نياج دونك باش نقول لك هنايا غتوم يعني كيرجع ليا سور تير باغ لي، يعني كيرجع ليا الارض عاوتاني. يعني شنو هو السبب اللي كيخليه كيرجع ليا الارض؟ اشنو اللي كيخليه؟ هما باغ لي ريفيير. يعني لي ريفيير هما اللي كيرجعوا ليا هذاك الماء اللي يعني المسموح. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا ليكزيرسيس دو. ما تنساوش انكم تخليو لنا لايك، ولا كان عندكم شي سؤال خليو لنا في لي كومونتير، وبالتوفيق الجميع. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.